وسلاما على النبي المصطفى. الحمد لله الذي رد لي روحي وأذن لي بذكره. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت. اللهم صل وسلم على معلم الناس الخير. أما بعد، الطريق إلى الله عز وجل يبدأ بالتوبة. الطريق إلى الله عز وجل كما ذكر الله في ختام سورة التوبة طريق طويل فيه 9 محطات تبدأ بالتوبة وتختم بالبشارة. قال تعالى: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. فمن هنا نبدأ ومن هنا نعلم، وهو أول منازل السائرين إلى الله رب العالمين يكون بالتوبة. ومن علماء السلوك من يقدم التوبة على غيرها من المنازل، وإن علم التوبة علم مهم بل ضروري، والحاجة إليه ماسة، لأن ذنوب العبد مختلفة ومتباينة ومتنوعة. قد تكون ذنوب جوارح أو ذنوب قلوب، أو قد تكون ذنوب في حق العباد، أو في ذنوب في حق رب العباد، أو ذنوب في حق المجتمع، أو ذنوب حضارية. التخلف ذنب في حق الأمة كلها. قد تكون الذنوب ترك مأمور أو فعل محظور إلى آخره. والحاجة إليها ماسة، الحاجة إلى التوبة إلى الله عز وجل والعودة إلى الله عز وجل. وقد غرق الناس في الذنوب والخطايا ونسوا الله عز وجل فأنساهم أنفسهم، وتكاثرت عليهم المغريات والشرور والمعوقات عن الخير، وتكالبت على صدهم عن سبل الله وإغرائهم بسبل الشياطين وسائل جهنمية وأجهزة جبارة تقرأ وتسمع وتشاهد في البر والبحر والجو. وظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا. وتؤثر بالصوت وبالصورة وبالنغم وباللحن وبالتمثيل والتهويل، وتعاون على ذلك شياطين الإنس والجن. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وأعداء الداخل والخارج، وساعد على ذلك الأنفس الأمارة بالسوء، وكونها إلى الدنيا وركونها إلى الدنيا ونسيانها للموت وللحساب وللجنة والنار، وغفلتها عن ربها وخالقها الواحد القهار. فلا عجب إذا أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. ونقضوا عهد الله من بعد ميثاقه وفرطوا في حدوده وحقوق الناس، واستمروا أكل أموال الناس بالباطل، ولم يبالوا بما كسبوا من مال، كان هذا الكسب من حلال أو من حرام. ألا ما أحوج الناس إلى نذير يصرخ فيهم: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله جميعا، وتوبوا إلى الله جميعا لعلكم تفلحون. ونهدف من وراء هذا أن نصرخ في العقول الشاردة والعزائم المسترخية، وأن نبين للناس أهمية التوبة وفضائلها وثمراتها ومعوقاتها، وأن الطريق إلى الله عز وجل بالتوبة، وأن حاجة العبد إلى التوبة مع كل نفس يحتاج إلى التوبة. أيضا يقول أحد العلماء في كلام يكتب بماء الذهب: التوبة عن الذنوب بالرجوع إلى ستار العيوب وعلام الغيوب مبدأ طريق السالكين ورأس مال الفائزين وأول أقدام المريدين ومفتاح استقامة المائلين ومطلع الاصطفاء والاجتباء للمقربين. قال تعالى عن آدم: فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. قال الله عن أبينا آدم: وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. يا رب أنت خلقتني من طينة، ومن الذي لأصوله لا ينزع، لولا هداك ونفخة علوية أودعتها روحي لكان المصرع،
فبها أصول على التراب ترفعا، وبها أحلق حين تصفو الأضلع. الطين يجذبني إليه بشدة، والروح تصعدني إليك وترفع. فإذا ارتقيت إلى رضاك فغايتي، وإذا هبطت فإن عفوك أوسع. يا رب حكمتك اقتضتني عاصيا، لأجيء بابك أستجير وأضرع. فترى عبيدك تائبا مستغفرا، ويراك غفارا لذنب يفظع. ولأبينا آدم عليه الصلاة والسلام وعلى سائر الأنبياء أجمعين، وما أجدر بالأولاد الاقتداء بالآباء والأجداد. فقد تقتضي بأبيك آدم في الذنب ولا تقتدي به في التوب. فلا غرو إن أذنب الآدمي واجترم، ومن أشبه أباه فما ظلم. ولكن الأب إذا جبر بعدما كسر، وعمر بعدما هدم، فليكن النزوع إليه في كلا طرفي النفي والإثبات. أنت اقتديت بأبيك آدم في المعصية، فلماذا لا تقتدي بأبيك آدم في التوبة والوجود والعدم؟ ولقد قرع آدم سن الندم، وتندم على ما سبق منه وتقدم. قال ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. فمن اتخذه قدوة في الذنب دون التوبة فقد زلت به القدم، بل التجرد لمحض الخير دأب الملائكة المقربين، وهذا لا يطلب منك. والتجرد للشر دون التلافي سجية الشياطين، والرجوع إلى الخير بعد الوقوع في الشر ضرورة الإنسيين الآدميين. فالمتجرد للخير ملك مقرب عند الملك الديان، والمتجرد للشر شيطان رجيم، والمتلافي للشر بالرجوع إلى الخير بالحقيقة إنسان في صعود وهبوط. ليس عيبا إذا هبطنا لنعلو، إنما العيب في الهبوط التمادي. فقد ازدوج في طينة الإنسان شائبتان، واصطحب فيه سجيتان، وكل عبد مصحح نسبة إما إلى ملك أو إلى أو إلى آدم أو إلى شيطان. قال تعالى في أطول قسم قرآني: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وأنصحكم كما أنصح نفسي بسماع شريط موجود للشيخ علي القرني اسمه كلنا ذو خطأ، كلنا هذا الرجل. فالتائب قد أقام البرهان على صحة نسبته إلى آدم بملازمة حد الإنسان بالذنب والتوبة، والمصر على الطغيان مسجل على نفسه بنسبه للشيطان. فأما تصحيح النسب إلى الملائكة بالتجرد لمحض الخير فخارج عن حيز الإمكان، فإن الشر معجون مع الخير في طينة آدم عجنا محكما، لا تخلصه إلا إحدى النارين: نار الندم أو نار جهنم. ختاما، هذه بداية لها ما بعدها. نتكلم تقريبا عن كل جزئية من جزئيات التوبة، فلا تفوتك، وسارع وبادر في كل وقت وفي كل حين، فالتائب من الذنب كمن لا ذنب له. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يقول دوما ودائما في اليوم الواحد: إنه ليغان على قلبي، وإني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة، وفي رواية أكثر من 100 مرة. لو وزعت 100 مرة على 16 ساعة اللي الإنسان مستيقظها، تقريبا هيكون حظ كل ساعة تقريبا 6 مرات. يعني كل 10 دقائق تذكر نفسك بالاستغفار والتوبة. نسأل الله عز وجل الهداية والرشاد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.